هاي اليوم الفيديو راح العب Adopt Me، راح اسوي تريدات على السلحفاة. يلا نبدا الفيديو. okay هسه راح اركب السلحفاة ونشوف التريدات. استنى شوف هاي. okay لا مو عدل لانه السلحفاة قديمة. ايش هاي؟ هذا مشروب غريب اول مرة اشوفه. وهذا ايش كمان؟ لا مو عدل ابدا، مو عدل. بقدر اشتري لحالي مشروب بكوب، مشروب طيران. لا okay نشوف تريدات ثانية، لا تريدات وبس. okay نشوف هاي. لا مو عدل، مو عدل لانه مرة مو بعدل لانه اصلا انا. okay مين هاي كمان؟ ولا هي نفسها؟ مرة مو بعدل. ايش هذا الكلب الغريب اصلا؟ راح اظني اكتب sorry كل شوي، شكلي راح اغير ال server. okay okay ما غيرت ال server لانه صار في ناس، يعني صار في كثير ناس. حلو بس مو عدل اتوقع. لا مو عدل بس راح اصوره يعني. اعتذر لانه ما بحس عدل لانه اتوقع موجود بالمتجر. خليني اشوف اذا موجود. دقيقة نشوف ال trade. اوح لا ما حلو بس هذا ايش؟ هذا كمان حلو العرض بس ما اتوقع عدل ابدا، مش عارف. وال قبل مش عارف. حلو راح اضيفها، راح اضيفها هون. لا لا مو من هون، هون. okay هيا. okay okay احكي لانه راح افكر. نعمل ايموجي يعني. هي راح افكر بعدين، هاي نشوف. هسه حاركب السلحفاة. okay trade ثاني. حلو دودو بس كمان ما بحس عدل لانه السلحفاة اند يعني اقدم من الدودو. والله ما احلاها. okay هاي ايش الحيوان؟ اول مرة بشوفه. okay حلو بس كمان مو عدل. كلا sorry انا عندي دودو اتوقع. okay لا اسف. okay شوفوا هذا التحديث جايبين، ما بعرف كيف شكله غريب يعني. frost unicorn اوريكم. هي frost unicorn غريب، حقه 1000 Robux كمان. ما بحس انه هو حلو بس غريب يعني، ما بعرف بيشبه شوي هذاك ال unicorn ال diamond. okay خلينا نكمل. اهون. okay بدي اورجيكم بيتي اللي عندي من هناك. اصبروا اورجيكم اياه. تمام شريت هذا البيت ب2000 وما بعرف كم. شريت اكثر من بيت. اورجيك البيوت اللي عندي. عندي هاي وعندي هذا وهذا، سويتهم مطعم بيتزا ومطعم. هاي هاي اللعبة كثير ربحت منها فلوس، كثير حلوة اللعبة. بعطيهم بس ما يعني ما بحط اشياء ممتعة، يعني بحطش اشياء هاي. يعني مثلا هون مش ضر اورجيكم غش. okay المهم اني ما بحط يعني اشياء مش معقولة. يعني مثلا في ناس بحطوا حيوان بركب واول ما اربحه شو اسمه بطلعوني برا البيت. كلياتهم غشاشين يا اخي. هاي البيت بدي اورجيكم كيف صممته. مني okay هون هون عملت يعني اذا بدي اكتب ملاحظات للناس بكتبها هون. هون عندي متجر اشياء مو يعني مو كثير غالية الاشياء، منيحة سعر كويس. يعني نظارة لعبين اشياء هيك. هون بقعد وبدفع بس. هون وين وين؟ okay هون حطيت شوية اشياء هيك، نطيطة واشياء. ما بعرف ليش هون حطيت كتب. هون ما بعرف ليش غباء، يعني بحط اي اشي، اي اشي قدامي. هون سويت هيك صالون، غرفة الحيوانات. هون غرفتي. بورجيكم المطبخ. هون المطبخ كيف الفخامة بس. هون الحمام سويت اي اشي. وهون عندي البلكونة. okay نحط هون ال turtle. okay وهون شو اسمه المسبح. okay هون المسبح، مسبح وابصر. المهم انه يعني تعبت بالبيت، بدي بعروض حلوة انا بس ما بيجيني اشي. وين okay okay trade. نشوف. اوه حلو بس مو عدل. تكتب لها add بلكي تزيدي. كمان حلو. ليش مسميته عربية. okay okay ارفض ولا okay بلكي تزيد، بس ان شاء الله تزيد اشي زي الناس. هو حلو بس مش عارف. okay بتزيد. حدوده ما بعرف. العرض كثير حلو. اقبل اقبل ولا لا؟ لا لا ما بحس عدل، بحس انه السلحفاة كثير قديمة. هاي ال unicorn اقبل. بحس بخسر اذا قبلت. أوه. اقبل ولا لا؟ إيه. okay خلينا نشوف. حاسس اني حقبل لانه هذا لحاله نادر، هو ما بعرف اذا هو نادر، بس انه هذا كمان كثير شكله حلو. هو تقريبا نفس قوة السلحفاة اللي عندي. هاي شوفوا هون. لا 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 انا ما وديتها. okay بحكي لها زيدي، ما بحس انه مش، ما بعرف مو عدل. بومة، البومة هاي قديمة صح؟ البومة تقريبا لا مو نفسه ما اتوقع. بحكي لها تزيد كل trade. okay بلكي تزيد اشياء كل حيوانات ان شاء الله ان شاء الله، لان ال trade كثير حلو بس مش عارف. okay قالت تمام. يا رب يا رب تحط اشياء نادرة. هذا الكسلان ما بعرف مو كثير بحب. okay لي هذا شو اسمه حلو، ما بعرف بعرفش بس ال trade حلو. خليني احكي لها بفكر شوي. كثير حلو ال trade، مش عارف كمان انه هذا كثير نادر وهذا ما بعرف، والدودو نادر وبومة، اشياء كلها نادرة. مش عارف صراحة، بس بحس انه حقبل لانه اصلا انا ما بدي لا هذا ولا هذا، بس هذول مو حلوين كثير، بس الباقي كثير حلوين. وهذا البطريق كمان راح اتوقع من صار واحد جديد، صار شكله بشع، هو موجود بس صار شكله ابشع. والله ايش هذا الحيوان ما احلاه. okay بحس انه حقبل حقبل. لازم اسأل لارا بس مش ضروري، خص شكلها اصلا مش موجودة. خص okay okay بوافق. okay بحس انه عدل راح اوافق، بوافق. ايش في؟ okay okay بسم الله. بسم الله بسم الله. okay راح اصوره قبل ما هاي. okay بحس عدل لانه صار عندي كثير حيوانات. okay بسم الله. قبلت قبلت ولا قبلت؟ okay اقبل، خلاص راح اقبل. اوه جبته. yes اصبروا. اوه ما شاء الله. شوف ها كثير شي متحمسة له. ياي cute. okay خلينا نشوف كل الحيوانات. هذا okay ولا بيشبه هذاك ال frost unicorn. دقيقة اورجيكم. هي صح؟ نعم مو كثير بيشبهه. الله صار عندي كثير حيوانات. بومة شوف شكلها. okay حلو. شوف كلها حيوانات. هيك نكون خلصنا الفيديو.